عريف، أني أريدك. أنت تعرفين أنا شقد أحبك. والله العظيم مستعد أغير روحي على مودك، أغير الدنيا كلها حتى ترتاحين. أنت هم تعبتي وأنا أريد أستقر. والله العظيم ما شايف وحدة غيرك. رائد، أنا موافقة. خليني أتزوج يابا، أنا تعبت. صدق؟ زين شو وقت نحكي بالتفاصيل؟ باكر. حلو، باكر من الصبح أنا يمك. يلا bye bye صفاوي حبيبي. يا الله، مع السلامة عمو حبيبي. باكر نتريق سوية ونتفق على كل شيء. يلا bye bye.